السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة. خوتي، شكون فينا اللي ما عرفش le salon Lion؟ رانا عاودنا جبنا لكم، ولكن هذه المرة جبنا لكم في tissu بزاف بزاف هايل. خوتنا، دوك نكتشفوه مع بعض. قبل ما نبداو في الشرح تاع هاد le salon المميز، خوتنا نقول لكم abonnez معنا في la chaîne YouTube فضلا وليس امرا، وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل الجديد. والناس اللي التحقوا بنا جدد نقول لهم مرحبا بكم في عائلة الثانية تاعكم خوتنا، ومرحبا بكم في داركم الثانية خوتنا. وهذه هي اثاث ثقه. partagez لنا la vidéo، خلونا les commentaires تاعكم. بارك الله فيكم على المتابعه. نبداو على بركة الله بال trois places تاعو. خوتنا، trois places تاعو بزاف فخمة كيما راكم تشوفوا، الصالون فخم ما شاء الله، original. نبداو في les détails تاعو. خوتنا، كيما راكم تشوفوا، هذا هو le nouveau tissu اللي جبت لكم اثاث ثقه. كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله، tissu بزاف فاخر. شوفوا، الله يبارك خوتي، يعني راهو فيه deux tissus خوتنا، واحد في ال simple وواحد كيما راكم تشوفوا جاي في ال 3D. خوتي، بزاف شباب. les accoudoirs كيما راكم تشوفوا راهم en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. les pieds و les socles كامل راهم en bois hêtre، très bien fini، très bien solide. كيما راكم تشوفوا، la finition في ال côté حاجة ما شاء الله. شوفوا، الله يبارك، الخدمة خوتي، خدمة اقل ما يقال عنها انها جميلة وجميلة. خوتي، شوفوا، الله يبارك، حاجة من نوع الرفيع، surtout خوتي la finition تاع الخياطه. شوفوا، الله يبارك، même في l'arrière تاعو. خوتي، شوفوا، الله يبارك، l'arrière كامل بال capitonné، حاجة ما شاء الله، الله يبارك. خوتنا، نزيدو ننتقلوا نشوفوا deux places تاعو. خوتي، deux places تاعو فيها نفس المواصفات تاع 3 places، les accoudoirs، les socles كامل ب le bois hêtre، حاجة ما شاء الله. بالنسبة للقاده تاع هاد le salon خوتي، راهو بالسباتي وبال ressort خوتنا وب D30، هذا كامل باش نوفروا لكم قاعدة مريحه. خوتي، نزيدو ننتقلوا نشوفوا ال une place تاعو. كيما راكم تشوفوا، الوجه تاعو والظهر تاعو قوة قوة ما شاء الله. خوتنا، فيه قاعدة بزاف مريحه. ال une place تاعو تميز بالقاعدة المريحة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا، الظهر تاعو اللي راهو démontable خوتنا وب la ouate، يعني فيه قاعدة بزاف بزاف مريحه، و toujours خدمة originale، خدمة professionnelle. كيما راكم تشوفوا، salon sans défaut خوتنا، bien fini، حاجة متقونه خوتنا، والله يبارك. كيما راكم تشوفوا، ماذا بينا تقولوا لنا تعليقاتكم واش رايكم في هذا le salon خوتنا، لي toujours نقول لكم باللي هذا الصالون الاصلي خوتنا، و normalement ما كاش ال copie تاعو، لان ال copie تاعو ما كاش كيفاش ي copier، لانه صالون بزاف بزاف شباب كيما راكم تشوفوا خوتنا، والخدمة تاعو professionnelle. خوتي، هذا هو le salon Lion، واللي السعر تاعو يبقى هو هو 16 مليون و800 مع التوصيل الكامل الولايات. يعني انتم اذا عجبكم le salon Lion خوتنا، الارقام راهي ظاهره في اسفل الشاشة، اتصلوا بنا خوتنا، اتصلوا بنا ونجيب لكم le salon Lion حتى لداركم خوتنا. وحبيت برك نذكركم باللي اي حاجه، اي صالون في محل اثاث ثقة ب la garantie، كما هو الحال مع le salon Lion خوتنا. انا واش بقى نقول لكم في الاخير؟ ابقوا اوفياء للصفحه، partagez لنا، وايضا commentez لنا، نقراو في les commentaires تاعكم. بارك الله فيكم على حسن المتابعه، وانا كان معكم الاخ عبد الرزاق، نتلاقاو في فيديو واحد اخر، واخر كلام سلام.